بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، برحب بكم في قناة افوكادو. هنعمل النهاردة مافينز او الكب كيك بدقيق القمح الكامل، من غير سكر، بدون سكر خالص. زي ما انتم شايفين كده، هشة وخفيفة جدا، سبونجي، اسفنجية. بصراحة طعمها تحفة، يعني بجد بجد عجبتني وعجبت يعني كل اللي دقها. بيقول احلى من الكيك العادي. وكمان مكوناتها كلها صحية وكلها الياف، وبجد بجد هتعجبكم ان شاء الله. اتمنى ان انتوا تجربوها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموا القناة باللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا مع بعض نشوف المقادير وخطوات العمل. اول حاجة معانا كوب مليان من التمر منزوع النوى. بتملي الكوباية قوي، بتكبسيها تمر، وبعدين بتنقعيه في نص كوباية لبن سخن لمدة ساعة تقريبا كده. بعد ما اتنقع هنحطه بقى في الخلاط، في شفشق الخلاط عادي جدا، ونضربه يعني مع اللبن. بعد كده هنضيف 3/4 كوباية من الزبادي اليوناني، منخفض الدسم عالي البروتين، او اي نوع زبادي، و3 بيضات متوسطي الحجم، كل ده بدرجة حرارة الغرفة، وتلت كوب زيت جوز الهند. ممكن تستعملي اي نوع زيت او سمنة او زبدة. رشة قرفة، معلقة كبيرة خل، ده بيساعد على ان الكيك او المافنز تبقى هشة. بنخلط ده كله كويس في الخلاط، يمتزج كل حاجة مع بعضها. وبعد كده هنشوف المقادير الجافة. معانا 1.5 كوباية من دقيق القمح الكامل، معلقة صغيرة من بيكنج باودر، 3/4 معلقة صغيرة بيكنج صودا أو بيكربونات الصوديوم، وربع معلقة صغيرة ملح. هننخلهم كويس، وبعدين هنضيف نص كوباية من جنين القمح. ممكن تستبدليها بربع كوباية من نخالة الشوفان أو نص كوباية من نخالة القمح. معانا كمان نص كوباية من الزبيب، ده نستعملها في الآخر. هنضيف المكونات السائلة على المكونات الجافة ونخلط، بس ما نبالغش في الخلط. وبعدين بنعفر الزبيب بشوية بمعلقة دقيق، وبعدين بنضيفه على خليط المافنز. معانا كمان نص كوب من التمر منزوع النوى، متقطع قطع صغيرة، نضيفه برضو على خليط المافنز، ونخلط بالراحة خالص برفق كده، يعني ما نبالغش في الخلط، ما نخلطش كتير، يعني يا دوبك تمتزج المكونات. وبعدين في اكواب المافنز او اكواب الكب كيك، سواء الورقية او في صينية الكب كيك نفسها، تكوني دهناها ورشها رشة من دقيق، او في قوالب السيليكون بتمليها لحد 3/4 القالب. بس العجينة دي بتبقى اصلا تقيلة كده، يعني مش سايلة، مش خفيفة زي ما انت شايفاها، ده قوامها. نحاول نظبط بس كده وش المافنز معانا، وهزة كده علشان ميبقاش فيها فراغات جامدة. هنكمل في القوالب السيليكون، نخلي بالنا اثناء الخبز لان السيليكون غير القوالب التانية. كل نوع سويه والوقت اللي بيحتاجه غير التاني. بنحط قالب السيليكون في صينية وندخلهم الفرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180 لمدة حوالي 20 دقيقة. هنبدأ من بعد ربع ساعة نشوف بالتوثبيك أو بخلة الأسنان لحد ما تستوي معانا زي ما انتم شايفين كده. لو الخلة خرجت فيها عجين يبقى لسه ما استوتش، لو طلعت ناشفة كده ونضيفة يبقى كده استوت تمام. تقدري تزينيها زي ما انت عايزة. بجد بصراحة طعمها خطير، يعني انا ما كنتش متوقعة ان هي تطلع بالجمال ده.
احلى من اي كيك اكلته قبل كده. حاجه جميله جدا جدا ومشبعه، يعني لو فطرتي بواحده او باتنين مش محتاجه تاني معاهم حاجه خالص، يعني مع كوبايه شاي. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، مستنيه رايكم في التعليقات لان رايكم يهمني جدا، وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.